Come to experiment number 5, Snell's law regarding refraction of light. So the first part of the experiment is the index of refraction and Snell's law. So by using Snell's law, we have to find out the refractive index of the material. So here you have a semi-circular material made of plastic, and so the light beam of light is coming here. You can see it and directed towards the sample. So التجربة دي يا جماعة بنتكلم فيها على سنيلز لو أو دراسة الانكسار بتاع الضوء من إن إحنا عايزين نجيب معامل انكسار المادة اللي هي الإزاز أو اللي هو البلاستيك الشفاف ده. فبيبقى عندنا فيه لايت، المفروض اللايت ده المفروض هيمر على اللي هو النص سيركلر أو النص سلندريكال شيب ده، ومن خلال التجربه اللي احنا هنشرحها دلوقتي عايزين نجيب معامل الانكسار او ريفراكتيف اندكس الخاص بالماتيريال دي. So here you have a rotating table. So what here we are doing is this beam of light is allowed to fall on the material at different angles from 0 degree to 70 degree. So for example this is labeled as 0 0. So the line perpendicular to the face of the material. Yeah. فالمفروض في البدايه خالص المفروض يبقى زاويه السقوط دي اللي هي زاويه ما بين الشعاع وما بين العمود، فالزاويه دي المفروض انها بزيرو اللي هي الزاويه دي خلاص. والمفروض ان زاويه الانكسار اللي هي الزاويه ما بين شعاع الضوء اللي بينكسر من الازاز او اللي هو البريزم ده وما بين العمود. فالمفروض في البدايه ان شعاع هنا زيرو وهنا برضو زيرو. هنا لو الضوء مش واضح قوي بنجيب زي سكرين مثلا بيضة او حاجه ونبدا نشوف اللايت، هنلاقي ان هو تقريبا عند الزيرو. خدوا بالكم بس ان ريميا كانت بتقول لكم دلوقتي ان احنا هنبدا نغير زوايا السقوط ان هي 10 20 30 لغايه 70 في كل مره بنقيس زاويه الانكسار. لكن خدوا بالكم في الاول لازم ان انا اراعي في فيرستلي ان يكون اللايت ماشي على 0 0، ودي بنظبطها من القرص ده. القرص ده ذات نفسه ساعات يعني نقدر نتحكم في الاورينتيشن بتاعه او المستوى بتاعه، يعني نقعد نحركه، وفي نفس الوقت ممكن نحرك السلت اللي هي الحائل ذو فتحه ده اللي هو بيعدي اللايت. ففي البدايه المفروض ان احنا بنحاول نظبطها ان هو يبقى 0 0 على قد ما نقدر. الحاجه الثانيه ان احنا بنحط البريزم بالشكل ده بحيث ان هو يبقى اولا النص دايره بتاعته تبقى جايه على خط 90 درجه ويبقى متماثل. متماثل دي معناها ان في خط كده اسود عند البريزم لازم يبقى منطبق مع خط 90. لو انا عملتها بالشكل ده هلاقي ان شعاع الضوء المفروض ان هو يفضل موجود هنا برضو عند الزيرو خلاص. فبنبدا التجربه من تظبيط اللايت ان هو يبقى 0 0، وبعد كده بنبدا نشوف زوايا الانكسار زي ما ريمي هتوضح دلوقتي. So the line perpendicular to the face is called normal. So usually we use 10 degree. The light will be falling from 10 degree, 20 degree like that. So how we measure? It is from the normal, which is 0 angle. So the normal is the perpendicular line, exactly perpendicular line to the border where it separates. يبقى الزيرو دلوقتي هو العمودي على العمودي على السطح الفاصل ده، تمام، اللي هو السطح بتاع البريزم ده. يبقى المفروض دلوقتي الزاويه زيرو. So our aim is to know the deviation. We know that when light travels from one medium to another medium, it will experience a small deviation towards the normal or away from the normal based on the medium, how it is property of the medium. So وهيبدا يحصل انكسار نتيجه وجود الوسط. Yeah, here how we are doing is the first one 0 angle at normal. That means it will be 0 only because it is without any deviation in the normal. And we use both sides because to get more accuracy we take the angle from both sides. Now we allow the light to fall at 10 degree towards the sample and we will measure the outcoming ray. Always use both of your hands because otherwise this will tilt. لازم نستخدم ايدينا الاثنين يا جماعه واحنا بنلف، لان لو ايد واحده ممكن القرص يبدا يتهز منك او يبدا يتحرك كده فيبقى الزوايا مش مظبوطه يعني. Yeah, this setup should be in the beginning onwards. It should be on the فهنا الزاويه المفروض ان هي زاويه سقوط دلوقتي 10. لما لفينا مثلا من ناحيه اليمين نبدا نشوف زاويه الانكسار 10 degree. Now the outcoming ray you have to measure. Here this is the normal. So this is 0 degree. Now the big line is 5. Then 6 7. So this is little broad. So what you have to do is you have to take the middle position. This is spread from around 5 to 8. 5 to 8. Yeah. So you can take like 7 because 6.5 is not possible. It is not in the table. Like 6.5 right or 7. اوكي يعني التقريب بنقبله يعني سواء 6 ونص او 7 we can accept both. فهنا المهم بس ان المفروض اللايت كان يجي شعاع رفيع
لو جه شعاع اللي هو عريض بالشكل ده بناخد المتوسط. يعني مثلا هي كان الاول تقريبا 5 الماكسيموم 8 يبقى الافريج ما بين 5 و8 اللي هي 6.5 ممكن نكتبها 6.5 او 7 خلاص. فهنكتب هنا 10 it will be 6.5. so from the other side also you have to repeat the same thing. هنعيد بقى التجربه تاني بس نلف 10 من الناحيه الثانيه خلاص. ونبدا نشوف الشعاع اللي هو المنكسر هنا. so this is spread from for example 6 to 8 6 to 8 yeah so 7. فالمفروض المتوسط هيبقى 7 فهنكتب 7 خلاص. وفي الاخر بنحسب الافريج اللي هي 6.5 زائد 7 على 2 يبقى هو ده الافريج اللي هو هيطلع 6.75 خلاص. so this has to be repeated for up to 70 degrees. هنعيد الكلام ده بقى. هنعمل one more example to for example 70 for example. فاحنا عمالين نزود 10 20 30 40 وهكذا لغايه مثلا ما وصلنا ل 70 تمام هنا خلاص. ونبدا نشوف زاويه الانكسار هنا. this one. so زاويه this is الانكسار اهي from here 10 20 30 it is spread from 36 to 40 like 38. فبناخد المتوسط مثلا ما بين 36 و40 يبقى كان 38 يبقى هنا دي اللي هي زاويه الانكسار او ريفراكتد انجل اجينست الانسنت انجل اللي هي مثلا 70 وطبعا هنجيبها من يمين ويسار خلاص. It has to be repeated for maybe the other side for example 37 degree. then you have to take in the calculator sign of this angle of incidence and angle of refraction. خدوا بالكم ان القانون اللي احنا بنشتغل بيه اللي هو سنيلز لو المفروض مبني على الساين بتاعه الانجلز. فبناخد ساين اللي هي الثيتا اللي هي الانسنت ونحسبها وساين ثيتا ريفراكت. طب بناخد انهي واحده؟ بناخد الافريج بقى اللي هو بعد ما قللنا نسبه الخطا. فبنحسب ساين زاويه السقوط وساين زاويه الانكسار. المفروض في سنيلز لو المفروض سنيلز لو بيقول ايه؟ بيقول n1 ساين ثيتا انسيدنت بيساوي n2 ساين ثيتا ريفراكتد خلاص. المفروض هنا احنا منزلين اللايت المفروض من الهواء للجلاس او للبريزم يعني. فالمفروض ال N1 دي هتبقى اللي هي بتاعه الاير او الهواء والمفروض ال N بتاع الاير المفروض يبقى بواحد خلاص. يبقى ال N2 دي هي ال N اللي هي المطلوبه اللي هي بتاعه الجلاس. فكأننا هنعتبر ان ساين ثيتا اي كأن ده الواي اكسس ساين ثيتا ار كأن ده الاكس اكسس. يبقى كل الارقام اللي هي اللي موجوده هنا في ساين ثيتا اي هي دي اللي هنمثلها على الواي وساين ثيتا ار هي دي اللي هنمثلها على الاكس. So from the slope of the experiment, from the slope of the graph, you can when you plot it in the Excel, you will get a straight line because one increases the other one. بالظبط. المفروض ان احنا هنبتدي من 0 0 خلاص. والمفروض هنا هيبقى ساين ثيتا ار وهنا هيبقى ساين ثيتا اي. والمفروض ان احنا هيطلع لنا كذا بوينت بنحاول ناخد الخط اللي هو المستقيم اللي هو المتوسط ما بينهم. يعني حتى لو فوتنا بعض النقط مفيش مشكله. المهم اللاين ده المفروض بنرسم السلوب او بنحدد السلوب ونشوف دلتا واي اوفر دلتا اكس ونطلع السلوب ده اللي هو الان2. طبعا الريفراكتيف اندكس بتاع اي ميديم المفروض يبقى greater than air يعني المفروض يبقى اكبر من واحد يعني. It is expected to be like 1.48. هي حوالي 1.48 1.5 يعني ده الرينج الطبيعي بتاع الازاز او النوع ده من البريزم يعني. So this is the first part. Second part is we have to study about the total internal reflection, another property of light. But this will be visible from when light travels from dense medium to less dense medium. So here it is from air to glass or plastic. This is plastic, so air to plastic. But in the other way, opposite way for the second part. يبقى الجزء الاولاني يا جماعه كان مبني ان احنا بنعمل انسيدنس من الاير للجلاس او البلاستيك للشفاف ده. احنا دلوقتي عايزين بقى نعكس يعني هنجرب ان احنا نبدل البريزم خلاص بحيث يبقى الانسيدنس الاول نازل من البريزم والمفروض ان هو رايح للاير خلاص. فالمفروض ان في الجزء ده احنا عايزين ندرس خاصيه تانية اسمها التوتال انترنال ريفليكشن والكريتيكال انجل تمام. فهنشوف دلوقتي ازاي هنعمل الاكسبيرمنت دي مع ملاحظه ان احنا دلوقتي نازلين من دنس ميديم او وسط اعلى كثافه ضوئيه لوسط ليس دنس او وسط اقل كثافه ضوئيه اللي هو الهواء. وبالتالي الشعاع هنلاقيه ان هو بينكسر مبتعد عن العمود يعني زاويه الانكسار هتبقى كبيره جدا. refracted angle will be much higher compared to the incident angle. And also here actually light is coming from air to plastic, but you may think but here there is curved face, there is no refraction because each point or each angle in the curved face will act as the normal itself, so it will be 0 0, so there will be no refraction. So from this border from plastic to air refraction is happening. هي ريمي بس بتحاول توضح لكم ان ممكن حد يقول ايه طب ما هو في سقوط هنا من الهواء
البلاستيك. لا، هو المفروض السقوط ده بينزل على الكيرف بتاع النص دايره ده دايما. لو تاخدوا بالكم كده دي حاجه من الجيومتري، يعني حاجه بسيطه. المفروض اي كيرف بينزل على المفروض اللي هو الكيرف ده اللي هو بتاع النص دايره، المفروض ان هو كأن الامتداد بتاعه هينزل على السنتر، لان انا مستخدم نص دايره. فانتوا عارفين طبعا ان دايما التانجنت هنا او المماس بيبقى عمودي على اي خط بيمر بالنص دايره، وبالتالي هنا مش هيبقى فيه انكسار. يعني دايما اللي هي الحته اللي هي بتاعت الكيرفنج دي اللايت بيكمل زي ما هو. كل الريفراكشن اللي احنا بندرسه اللي هو في الحته دي اللي هو ما بين الجلاس او البلاستيك للاير. Yeah. So here first medium is N1 is plastic, N2 is air, opposite from the first part. So now we will not do anything, just you will rotate slowly like at different angles. By you can view the outcoming ray, but at a particular point when you rotate this you will see some colors coming. After that still we rotate, finally you can see it is coming close to the هنقعد نزود زاويه السقوط يا جماعه، ونبدا نلاقي ان زاويه الانكسار بتزيد، ويبدا كمان يبقى فيه نوع من الالوان كمان. خلاص finally it is becoming like perpendicular. بالظبط. المفروض ان احنا كنا عايزين نحصل عليه would like to have it perpendicular، او كنا عايزين نحصل عليه عمودي، ويبقى ساعتها زاويه السقوط دي هنسميها اللي هي الكريتيكال انجل. لكن عمليا experimentally the critical angle is very hard to be obtained، او يعني الشعاع ده ان هو يجي لي على خط 90 ده بيبقى صعب شويه. فاحنا بنلاحظ ان على طول بدا يحصل حاجه اسمها total internal reflection، يعني بدا يحصل انعكاس كلي جوه الازاز نتيجه ان انا وصلت لزاويه هنا معينه، بقى الريفراكشن هنا كبير اكبر من 90، فردت لنفس الوسط تاني وحصل انعكاس كلي. وطبعا طالما في انعكاس كلي او توتال انترنال ريفليكشن يبقى المفروض الانسيدنت انجل equal to reflected angle، اللي هو نرجع لقانون الانعكاس اللي هو حتى القديم من ثانوي اللي هو زاويه السقوط بتساوي زاويه الانعكاس. So here at what position you saw this where all the rays is reflected back from the border, from the medium. So here you have to calculate this one, the incident angle, that is the critical angle where you are getting total internal reflection. So from here 10, 20, 30, 40, 41, like 41 to 42. يعني هنا طلعت لنا في حدود اوائل الاربعينات اللي هي زاويه السقوط، وهي هتبقى زاويه الانعكاس، ودي اللي احنا هنسميها تجاوزا او ابروكسيميتلي اللي هي الكريتيكال انجل. المفروض هي اتس نوت اكيوريتلي الكريتيكال انجل 100%، بس علشان عمليا ما عرفناش نقيس الكريتيكال انجل اللي هي ان الشعاع المنكسر يطلع بزاويه 90، فاحنا قلنا ان دي تقريبا قريبه قوي من الزاويه الحرجه. فيبقى القانون بتاع الكريتيكال انجل، القانون the law of critical angle المفروض هو سنيلز لو اللي هو N1 sin ثيتا I equal N2 sin ثيتا R. فالمفروض ال N1 دلوقتي احنا قلبنا عملنا سويتش، فال N1 ده هو بتاع الجلاس او البلاستيك، ال N2 ده اللي هو بتاع الاير اللي هو بواحد، والثيتا هنمشي على الوضع الثيوريتيكال او الوضع النظري ان كان الزاويه هنا اللي احنا كنا بنتمناها ان الشعاع كان يجي هنا، وبالتالي تبقى زاويه الانكسار 90 ساين 90 المفروض تبقى بواحد. يبقى من هنا الرول اللي تربط الان بالكريتيكال انجل ان الان 1 ايكوال 1 اوفر ساين ثيتا اي، بس ثيتا اي دي هنسميها دلوقتي ايه؟ كريتيكال انجل. فهيبقى الريكوايرمنت وات ايفر ان مثلا من ثيتا كريتيكال دي اللي احنا حسبناها اكسبيرمنتال تو جيت الان، والان برضه هيطلع في نفس الرينج يعني. خلاص. وطبعا وارد ان الان we can get it from right or from left. Then you can make two trials of theta critical and then you can get average if you have some error يعني. خلاص. And here actually there is a little red we can see, so you can rotate little more, means completely it should come here, nothing should be here. So then maybe you will get little more like 42. يعني عشان الدقة يعني ان لازم تحاول في المنطقة دي كلها ما يبقاش في اي لايت. خلاص يعني كنت عايز اللايت كله يجي لك عند 90، للاسف هيبقى في جزء من اللايت هيبقى قريب من 90، لو انت عايز توصله كله 90 كله بيهرب للتوتال انترنال ريفليكشن اللي احنا وصلنا لها دلوقتي. So this can be compared with the theoretical equation by substituting the value of the refractive index. Yeah. تمام. ده بالنسبه للجزء الثاني اللي هو الخاص بالكريتيكال انجل. الثيرد بارت او اللاست بارت اللي هو الديسبرشن، ده زي ما ريميا كانت لسه بتقول لكم من شويه ان before the critical angle by some few degrees, okay, we can find here the refracted angle to be quite colored. first color هيبقى الريد، واللاست color هيبقى المفروض الفايولت theoretically، بس احنا بنشوف ان هو بلو. خلاص. فالمفروض we need to get the
optimum or maximum dispersion. So we have to increase this incident angle. بتبقى قبل critical angle بكذا درجة بحيث ان هنا يبقى اوضح تشتت او clearest dispersion. تمام؟ any blurred like good intense. اللي هو يبقى واضح، ما يبقاش ايه اللي هو يبقى بهتان او يبقى الالوان مش واضحه. لا، المفروض هنا ان احنا بنحاول تقديريا ان انت تاخد اوضح الوان ممكن. هنا هيبقى عندنا في 1 incident angle، بس هنا هيبقى عندنا 2 refracted angle. هنا هيبقى في 2 refracted angle. first refracted angle for the first ray اللي هو الريد. تمام. For example for red this one. مثلا لو احنا قعدنا بقى نعد بقى 0 10 20 مثلا طلعت لنا هنا فور اكزامبل مثلا 72 اور 73. طبعا ما تحفظش ارقام ولا حاجه، انت بتدخل وتجربها وهي تقديريه. واحد مثلا جرب الاوبتيمم ديسبرشن ان هو يبقى قبل شويه بعد شويه، مفيش اي مشكله عادي يعني، ما بتفرقش كتير في الارقام. احنا بنقبل الاخطاء العملي يعني او عدم الدقه العمليه يعني. فالمهم ان احنا بنجيب الفيرست انجل اللي هي بتاعت الريد، المفروض بعدها ب 1 degree او 2 degrees or 3 degrees اللي هي depend on the thickness of the ray. المفروض ان ده هيبقى اخر لون اللي هو البلو. فمثلا هنا كان الانجل بتاعت الريد ده هي والانجل بتاعت البلو، وهيبقى عندنا هنا الانجل اوف انسيدنت دي بنحددها زي ما قلت لكم. دي بتبقى اقل من كريتيكال انجل بكذا درجه، ومش شرط الالتزام بالارقام دي، مش شرط، لان احنا هنيجي في we will ask them in the experiment is it the optimum dispersion and so on, so they don't have to memorize any numbers. Okay. So then sin theta I, and for the red you have to use this, for blue you have to use this. Then take the ratio, take care in the ratio it is opposite, like sin theta R by theta I. From the first part it is opposite to the first part. احنا لو عايزين نحسبها اوكي، هي طبعا زي ما ريميا بتقول لكم يعني كفاينل انسر المفروض الان ريد هتطلع ساين ثيتا ريد اوفر ساين ثيتا اي. لكن لو انت نسيتها المفروض نرجع لسنيلز لو ان 1 ساين ثيتا اي ايكوال ان 2 اللي هو بتاع الاير اللي هو بواحد ساين ثيتا ار. مره الار تحطها ريد يبقى انت بتجيب الان اللي هي الخاصه بالريد. لو حطيت الار اللي هي بتاعت البلو يبقى انت عايز تجيب الان الخاصه بايه؟ بالبلو. يبقى الان 1 اللي هي الان بتاعت الجلاس سواء للريد او البلو هتساوي ساين ثيتا ار اللي هي ريد اور بلو اوفر ساين ايه؟ ثيتا اي. فزي ما ريميا كانت بتوضح ان الان ريد هنا هيبقى ساين ثيتا ريد اوفر ساين ثيتا اي، ان بلو ساين ثيتا ار اللي هي بتاعت البلو اوفر ساين ثيتا اي. طبعا ثيتا اي بتبقى 1 فاليو لكن ثيتا ار هي 2 فاليوز. في الاخر بنجيب الان افريج ما بين الان ريد والان بلو، ويبقى كده احنا طلعنا الان بطريقه ثالثه كمان. يبقى here in this experiment we got n with 3 different methods اللي هو سنيلز لو الاولاني خالص وبالكيرفز والتوتال internal reflection and the last one is through dispersion. Okay, thank you.